عمري في حياتي ولا تخيلت روحي نتغرب. مي جيتي اوبليجي. كل ما كنت نعرض الاغاني تاعي كانوا يرفضوهم على خاطر معظمها كانت سياسيه، وكانوا يقولوا لي هذه حاجه ما تبيعش. شكون قال نسكت على الحجره؟ عندي بزاف اصدقاء في الصحافه ايتو يجيو يقولوا لي راجا نحبوك وتي سي تري بيان كو نعرفوك وانتي ناس ملاح وعلى بالنا واش تسواي بالصحة ومعلقوا لنا لو تريك الاغنيه تاعك فلانيه ما تجوزش. كانوا يعيطوا لي ويبتزوني سما سوا تجي تغني اللي دعم العهده الرابعه تاع بوتفليقه، سوا تنسي لا كارير تاعك في الجزائر، تنسيها نهائيا. ما يخلونيش نغني، مي او ميم طون يحرموني من حاجه اللي شقيت عليها وعركت عليها اكثر من كلش. مهنه المحاماه مهنه اختاريتها وعشقتها ايتو، حبوا يحرموني منها ويحرموني من قوت العيش. خليت مامي، خليت بلادي اللي نموت عليها، عمري في حياتي ولا تخيلت روحي نتغرب. مي جيتي اوبليجي، جيتي اوبليجي. كان لازم عليا نتنفس الحرية، كان لازم عليا نخدم، كان لازم عليا سوري. ريحة البلاد، ريحة البلاد، ريحة البلاد. الفنان اللي خير يكون صوت الشعب، انت تقبرو تغمو تدفنو تكمملو فمو مثله، مثل الصحفي، مثل المدون، مثل بزاف نتاع الناس، مثل المصور، تكمم له فمو يموت ما يقدرش يعيش. حبيتو تمحو اسمي، غلقتو عليا من غير حق، خاطر رانايا بنت الشعب مانيش بنت عملاق. المصلح طلعت مسينو هاد الكلام ما نقولوش، المصلح طلعت مسينو هاد الكلام ما نقولوش. طوفان راهو جاي، ناضو زواو ولا خرج ولاد الشعب وخرج موح. ماشي بمناسبه الحراك كو جي في هادي لا شونسون، مي باش نشارك في الحراك. لا غالب علينا ما نقدروش ندخلوا لبلادنا، مي باغ كونطخ اوني لا، اوني افيك فو. يا الخاين ناقت بيك من يدك، هربت ما ولات تروح وكاع تطير وكاع، ويبقى غير الحجر في القاع. يا مالك الضيبع بقرت لي تمام. فئة كبيرة من الشباب راهم واعيين اليوم، قادرين نغيروا، لو كان برك نتعلموا نسمعوا لبعضياتنا، ونحتارموا ايديولوجيات بعضياتنا، ونخليو روحنا مركزين على الهدف الأول والأوحد والوحيد اللي هو إنقاذ الجزائر من نظام متجدر مافياوي. في بلاد العياش شبيبة ما تعياش على بلادنا.